Salam alaikum. هذه une présentation du logiciel de gestion des caisses pour café et pour les cafés marocains. Alors, le logiciel de gestion de caisse, il sert surtout à gérer la caisse, le café, les recettes, d'imprimer les tickets, de voir les recettes, l'historique des recettes et tout. Et l'avantage, il est fait à 100% un système de gestion marocain. Et من غير هذا الشيء il est configurable à 100% من طرف le client. Alors أول حاجة غادي نبداو فيها هي أننا غادي نبداو la connexion le compte caissier. Quand je clique على هذا كيعطيني l'interface de caisse, le compte caissier وهذا اللي mentionné هنا les serveurs, هنا les familles وهنا les articles. كنقدر ندير n'importe quel nombre d'articles بغيتو. Je peux faire n'importe quoi. Alors, باش نقدر ندير ان تيكي كنمشي نختار لو سيرفور كنمشي نطابي اللي بغيت. اوكي كنقدر ناخد واحدة منو بيان دو جو سي بون. دونك سوبوزون هاد كافي نوار انا غير غلطت ودرت 3 نورمالمون كان خصني ندير 2 دونك كنمشي نكليكي عليها كنقص وحدة. بغيت نسوبريمي اون لين كنجي هنا وكنكليكي على هاد البوطون باش كيدير لي لا سوبريسيون ديال لا لين. الوغ نقدر ديال هاد نقدر نبدل ميم لوردر ديال لي لين نهبط ونطلع كوم جو فو اي اونسويت نقدر نبدل لو بري. باغ اكزومبل سيدي علي هنا غادي نبدلها لو بري غنديرها ب 1 درهم. اوكي دونك هاد لو بري ما غيتبدلش بوغ كاع لي كوموند كاملين ولكن غيتبدل غير بوغ سيت لين. فوالا دونك فوالا هنا عندي كيكون لو توتال ابي لو توتال ديال التيكي. اونسويت كنقدر نامبريميها كتخرج لامبريسيون وكتينيسياليزا لا فنتر. الوغ نقدر ميم اني نشوف لي تيكي اللي عندي كاملين اللي خرجتهم. فوالا اوكي وكنقدر مثلا نشونجي لو سيرفور ولا ميم انني نسوبريمي ولا نموديفي كوم جو فو. نقدر نشوف l'état de la journée كنقدر نشوف كاع l'état de la journée شنو خرجت اليوم ولا شنو خرجت شي نهار افون. كنقدر نشوف l'état par serveur. دابا جو سيليكسيون الجلالي هنا كيعطينا اوتوماتيكمون الجلالي. مثلا نمشي نسيليكسيوني محمد نقدر نسيليكسيوني احمد وبيان هشام دونك وبيان الجلالي كيعطيني شنو راه داير في الاخر. نقدر نامبريميها بيان سور ونعطي له كونسلتي لا سيتوياسيون ديالو. الوغ هادي كيما قلنا هاد الخضره سي ليتا بار سيرفور. هادي اللي حداها سي ليتا جورناليير ليتا كامله ديال كاع لي سيرفور. عندنا لتحت سي بوغ انولي لو تيكي كامل الا كنت كندير شي تيكي وبغيت انوليه كامل. هنا اللي حداها سي بوغ اوفري لو تيغوار دو كيس. ملي كنمشي للبارامتر خصني نتكونيكتا بان كونت ادمينستراتور كندير المود باس ديالي كيعطيني هنا كنقدر نشوف البارامتر كلشي. عندي هنا لي زانفورماسيون ديال الكافي كاملين كنقدر نموديفي عليهم هنا. عندي لي ماناجر كنقدر نجريهم لي كيسي لي سيرفور اوسي كنقدر نجري لي سيرفيس كافيتير ريستورون اي تو كاتيجوري هما اللي كنشوفهم هنا كنقدر نزيدو نقص فيهم كي بغيت. ولي زارتيكل دابا فاش كنبغي ندير ان نوفيل ارتيكل تو سامبلومون نمشيو مثلا نشوفو نموديفيو ان ارتيكل باغ اكزومبل كنجيو لهنايا كنلقاو الكافي اولي كنلقاو بري. عندنا هنا ان كلافي فيزوال اللي يقدر يخرج لنا ملي كنكليكو على هذا البوطون باش كنقدر نكتبو دونك سي 100% تاكتيل الى اخره. نقدر نبدل البري على نيمبورط كيل مومون اوسي. عندي واحد لوبسيون اخرى اللي خص تعرفوها اللي هي في البارامتراج. كنقدر ندير واحد ليميل. هاد ليميل غادي يبقى اشاك كلوتور دو جورني كيتصيفط لا ريسيت كامله كتصيفط باغ ايميل لهاد ليميل. الوغ كاين مود باس دو كونفيرماسيون اللي هو لو مود باس اللي كيكونفيرمي ليا هاد المود باس دو كونفيرماسيون اللي به كنكونفيرمي لي سوبريسيون الا بغيت نسوبريمي شي حاجه باش ما نعطيوش اي واحد يقدر يسوبريمي لي ليني وداكشي باش ما يوقعناش الفخود. الوغ بالنسبه للور دو كلوتور اللي هي كتكون كلوتور اوتوماتيكمون يعني كتقول له انا مثلا كنسالي الخدمه مع 3 د الصباح. الوغ مع 3 د الصباح اوتوماتيكمون كلوتور لا جورني. اوكي بيان سور ابري ما كيفاليدي معاك ابري ما كيدوموندي لك اسكو جو بو كلوتوري لا جورني عاد كيكلوتور. دونك فوالا هادي بالنسبه للبارامتراج. دونك سي تو جو بونس هادشي اللي كاين. il est simple et très sympa وسهل الخدمه دونك ما غاديش تلقاو معاه مشكل. Merci bien, c'est très gentil, c'est tout pour moi.
ونتلاقاو ان شاء الله في une autre présentation.